كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كنتمنى انكم تكونوا بصحه جيده ان شاء الله يا رب. المهم البنات اليوم كما قلت لكم يعني على حسب هذيك الجوله اللي درت معكم كنت غادي نشري حاجه صدق شاريه شي حويجات. المهم كتوقع حنا بصفه عامه المراه كلها كتكون غادا على واحد الحاجه كتصدق شاريه حاجات اخرين، واكيد كنشريو غير اللي محتاجين بيهم، الحاجات اللي كنكونوا محتاجينهم في الدار ديالنا ضروري. اليوم البنات غادي نشارك معكم هادشي اللي خديت. شي حاجات خديتهم من هذيك البلاصه اللي صورتكم فيها في كاين ديك اللابابوات وفي كاين داكشي هذاك، لان كما قلت لكم انا عندي مشكل ان اللابابو اللي كنت شاريه ديال الحمام شاريه بالبلاكر، وانما الشكل ديالو كيجي كيتعلق. ضرب لي واحد المده 5 سنين فاذا به يعني طاح لي. يعني واش نقول لكم بالنسبه للابابو معلق ما صالحش صراحه. خص دائما لابابو يكون بالرجلين هكذا، يعني يكونوا البلاكارات ديالو يكون عنده رجلين يعني كيتحط حسن من معلق كتعرفوا يعني الماء وديك الرطوبه وهذه. خصوصا داك الخشب يعني ما كيكونش شي خشب كاليتي، لان ديك الخشب غير ديال تركيا نتوما عارفين البنات. دغيا صافي ما ضرب لي زعما صراحه واحد المده، ولكن المهم جا الاجل ديالو. دابا غادي نبدلو ان شاء الله. فلذا كنت ديتكم معايا لهداك المحل اللي فيه هادشي، فيه كلشي. هو محل خاص بالمنتوجات التركيه، يعني كيبيعوا كلشي ما هو تركي، خاصه بالمنتوجات التركيه. يعني كيبيعوا فيه حتى لابوبوات الحمامات كلشي اللي بغيتي عندهم. كذلك كيجيبوا الاواني كيجيبوا كلشي. قلت ناخذ شي حاجه، يعني شفت شي حاجات زوينين وخديتهم. كذلك خديت شي حاجات ماشي من عندهم صراحه، خديتهم حتى من بيم، ولكن بغيت نشاركهم معكم حيت كنت غنشارك معكم وانما ما تحت ليش الفرصه. بما انني بغيت هذا قلت نشارك معكم اليوم ان شاء الله. شنو خديت؟ المهم بنات كيف ما كتشوفوا اول حاجه خديت من هذيك البلاصه خديت هاد السوينيات كما كتشوفوا هادو كيجيو زوينين. خديت وحده صغيره وحده كبيره، كيجيو جوج هادو كيجيو هكذا، وحده صغيره وحده كبيره كما وريتكم. هادو بالنسبه كيجيو جوج مع بعضياتهم. هادو كنت خديتهم من بيم وكنت باغا نشاركو معكم كما قلت لكم. ساعه ما تحت ليش الفرصه حيت كنت باغا نزيد منهم. ساعه لقيت غير هذه صافي هي اللي بقات. كيجيو تليوتات هكذا بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. كيجيو زوينين البنات الشكل ديالهم، كيجيو غزالين بزاف، لا في الشكل لا في ساعه خساره كنت باغا ناخذ وحده اخرى. الثمن ديالهم رخيص البنات. هذه خديتو غير بشي 60 درهم بحال هكا. هادو رخاصين، وهادو المهم هادو بجوج بهم وقيلا نفس الثمن. الصغيره المهم الصغيره 200 درهم والكبيره زايده عليها غير 40 درهم، يعني 240 درهم 24 فرنك. كذلك خديت هادو من بهم البنات حتى هما هاد الكويسات كيجيو الشكل ديالهم هكا. كيجيو بالالوان البنات، ما كيجيوش لون واحد، كيجيو بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا زوينين. كاينه بالالوان، انا غنجيب معكم باش تشوفوا هاد الشكيلات كيفاش كيجيو. هاد الفنينجات كيجيو هيدا زوينين البنات، لا في الشكل لا في المنظر. كيجيو غزلان صراحه عجبوني بزاف. هانتوما صراحه اللوينات فيهم واعرين بحال هذا الشكل هكا كيجيو. وكذلك كنت خديت هذه كذلك من بما البنات. هذه الا بغيتو ديروا فيها الديسير هادو خديتهم من بيم زوينين. هذا بالنسبه لهاد كيف ما كتشوفوا هاد كيجي بحال الطبق، ممكن ديروا فيه الديسير، ممكن ديروا فيه الخبز. المهم كيصلح صراحه بزاف الحويجات عجبني. وكذلك مع هاد السميات خديتهم من بما البنات. كيجي فيهم لا بغيتو الديسير الخبز اي حاجه زوين الصراحه. وهذا كذلك بلاطو طويل كيف ما شفتوا، هما كيكونوا 3، كيكونوا حتى هذيك اللي كنحطوا عليها مثلا الطاجين ولا هذه هي كتكون. خديت غير هاد الجوج هذا كيف ما كتشوفوا. هذا غادي يصلح عاوتاني البنات تحطوا فيه مثلا ديال الفطور داكشي اللي كنحطوه مثلا حتى لتقديم الماء ولا شي حاجه كيجيو مزيانين. كذلك كنت خديت هادو بالنسبه لهادو القريعات هادو البنات خديتهم من مرجان. خديت هادو منين دخلنا المرجان نوريكم شنو خديت من مرجان. خديت هاد القريعات هادو رسينا فيهم بروموسيون وخديتهم كيجيو زوينين، دير فيهم بزاف الحاجات. وكذلك
وكذلك كيف ما كتشوفوا هنايا خديت هاد الطبيات هادو البنات خديت هاد الطبيات هادو كيجيو رائعين كيف ما كتشوفوا. نوريكم، نتمنى يكون كيبان معاكم غزالين. هادو خديتهم البنات من مهرجان. منين دخلنا خديت جويجات غادي نديرهم الفوتوي، عندي الفوتوي في الكري، كنت باغا ناخذهم في الغوز بيبي وانما ما بقاوش، بقاو في البيض. خديتهم في هذا البيض هذا كيف ما كتشوفوا. خديت جويجات ها هما الشكل ديالهم. هانتوما البنات انا حطيتهم غير باش نوريكم انا نديرو في الصراحه في الفوتو ماشي هنا، من بعد نصور معكم في البنات. انا المهم انا حطيته غير هنا باش تشوفوهم، حطيته هنا. انا من بعد نحطه في البلاصه اللي قلت لكم في الفوتو غنصور معكم ان شاء الله. هانتوما البنات ممكن ديروهم هكذا، ممكن ديروهم على الطول، المهم كيف ما بغيتو نتوما كتزينوا بهم مثلا يعني البلاصه اللي بغيتو تزينوا بها في الفوتو او في شي بلاصه. بيت النعاس كذلك زوينين بزاف البنات، عجبوني. بالنسبه لهادو الثمن ديالو غير وحده ب 100 درهم تقريبا، خديتهم 100 درهم. ما كملاش 100 درهم، المهم بحال هكذا. خديت جويجات صراحه كيجيو زوينين بزاف بزاف وعجبوني، وبغيت نشاركها معكم حيت كنت باغا نشريهم شحال هذه الصراحه، ولكن تبعت تحت الفرصه انني ناخذهم. لان اصلا باقي الفوتو مازال كنكمل فيه بزاف الحويجات، ما عنديش في الفوتو باقي نقص لبني وباقي كنكمل على داكشي. خديتهم وان شاء الله كما البنات يعني باقا كنكمل، يعني باقي شي حاجه ناقصني في الفوتو ديالي باقي ما كملتوش. باقي ناقصني في الطابله، باقي ناقصني في البيترينا. لان كنت يلا هاد يعني مؤخرا ماشي بزاف باش بنيت واحد المده، لكن شويه شويه كنت كنزيد كل مره كنزيد حاجه وصافي. كما كتعرفوا الانسان كل مره كيخطف شي حاجه للدار ديالو وصافي. يعني هادو من الحويجات اللي كل مره كناخذ شي حاجه اللي ما عنديش في الدار. كما قلت لكم هادو كنت باغاهم عاجبيني وخديتهم كذلك. كما قلت لكم ان شاء الله غير نكمل يعني هذاك الفوتو كامل ان شاء الله. ان شاء الله لا بقينا بالروح نكملوا وغادي نصوروا معكم يعني كامل ان شاء الله. نوريكم كيفاش يعني كيفاش جهزته، شنو الحويجات اللي خديت له، وان شاء الله نوريكم يعني كيفاش بغيت نديرهم انا هادو في الفوتو كيفاش غيجيوني ان شاء الله. نتمنى ان الفيديو تنالوا من الاعجاب ديالكم، نتمنى انكم يعني نكونوا يعني شاركت معكم شي حاجه اللي يعني تعجبكم. كيف ما كتعرفوا يعني انا كنحاول نشارك معكم بزاف الحويجات اللي يعني كنديرها في الحياه ديالي. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش اكيد باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش كيوصلكم كل جديد ان شاء الله على قناتي. واي تساؤلات واي اراء ممكن تخليوها لي في التعليقات. كذلك بغيت تعطيوني رايكم في يعني في هذوك اللابابوات اللي وريتكم، من واحد اللي ناخذ حيت شحرت ما عرفتش شنو ناخذ الصراحه. كما قلت لكم انا كان عندي واحد من قبل انما دابا طاح لي لانه كان عندي من النوع اللي كيتعلق. دابا بغيت ناخذ واحد يكون عنده الرجلين احسن، يكونوا بالرجيله ديالو حسن ما يكون بحال هكاك. ما نعرفش بحال هذاك الشكل اللي شريت. انا وريتكم الشكل اللي شريت راه خديته من هذيك البلاصه النيت، وما كرهتكمش يعني تعطيوني الاراء ديالكم باش ان شاء الله نختار بالضبط شنو باغا. نخليكم على خير وشكرا لكم بزاف على حسن المتابعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.